بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا أقدم إلى فضيلة الأستاذ الدكتور هزال بن حمود العتيبي حفظه الله تعالى، رئيس الجامعة الإسلامية العالمية، أرحب بكم ترحيبا حارا من أعماق قلوبنا قبل كلماتنا إلى قدومكم إلى رحاب الأكاديمية الدعوة. وبإجازتكم نبدأ هذا الحفل الكريم بتلاوة القرآن المجيد، وأرجو من الأستاذ عبد الحنان أستاذ المساعد بالأكاديمية لتلاوة القرآن الكريم، وأرجو من الأستاذ عبد الحنان فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. شكرا أستاذ عبد الحنان. والآن نأخذ من وقتكم الثمين 10 دقائق لهذا الفيديو المسجل في العجلة، وإن شاء الله بها إن شاء الله تقومون بالتعارف الأكاديمية الدعوة بالاختصار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن للمسجد أهمية كبرى في الإسلام، فهو ليس مكان عبادة فحسب، بل مركزا يلتقي فيه المسلمون في اليوم الواحد 5 مرات. وقد لعب المسجد عبر التاريخ دورا مهما في إصلاح الفرد والمجتمع، فقد كان المسجد منارة يهتدى بها، وعندما نسي المسلمون هذا الدور ضعفت الصلات بينهم، وانتشر بينهم داء التفرق والتعصب. ونحن اليوم في أشد الحاجة إلى أن نعيد للمسجد دوره العظيم الذي لعبه في القرون الأولى خاصة. ولأجل تحقيق هذا الهدف يجب أن يكون أصحاب المحراب والمنبر من أولي العلم والبصيرة، حتى يدركوا أهمية وظيفتهم ويركزوا اهتمامهم على إصلاح الفرد والمجتمع، ويدركوا حجم المسؤولية على عواتقهم لكونهم ورثة الأنبياء. ولإمام المسجد دور كبير في حياة الأفراد، فهو الذي يعلمهم صغارا ويؤمهم كبارا، وهو ملجأهم عندما تحيط بهم المشاكل من كل جانب. ونظرا
لأهمية الدور الذي يقوم به المسجد وإمامه، تنظم أكاديمية الدعوة بالجامعة الإسلامية العالمية برنامجا لتدريب الأئمة والخطباء، والحمد لله وتوفيقه قد انعقدت مثل هذه البرامج منذ بداية الأكاديمية الدعوة إلى هذه السنة قريبا 100 برامجا، والحمد لله على ذلك. والهدف الأساسي من انعقاد هذه البرنامج تزويد الأئمة المشاركين بالمعلومات الأساسية عن الدين السليم، وتعليمهم العلوم الدينية الحديثة التي لم يدرسوها في مدارسهم، مثل مقارنة الأديان وأصول الدعوة وحاضر العالم الإسلامي والقضايا الفقهية المعاصرة وغيرها من العلوم المعاصرة، تعريفهم بالتحديات الفكرية المعاصرة وكيفية مقاومتها وتحضير الناس منها، تدريبهم على استخدام أحدث الأساليب في تدريس المواد المقررة، وخاصة مادة أصول الدعوة لمعرفة الطرق والوسائل الحديثة للدعوة في ظل الظروف والأوضاع الراهنة، تعليمهم كيفية تنظيم العمل الدعوي ودور المسجد والمدرسة في هذا السدد، وأهمية الدروس والندوات العامة لنشر التعاليم الإسلامية، تعليمهم اللغة العربية بأسلوب جديد حتى يسهل عليهم الرجوع إلى المراجع العربية والاستفادة منها. وللأكاديمية الدعوة قسمين أساسيين، وهما قسم التحقيق وكذلك قسم التربية. وقسم التربية هي من أهم وأعظم الأقسام بالأكاديمية، والتي تهتم بتربية الناس وتلبسهم لباس الداعية المؤثرة، وتنظم البرامج التربوية والدورات التدريبية الدعوية، وهذه هي من أهم واجبات الأكاديمية الدعوة. وأهم البرامج الدولية التي تنظم تحت الأكاديمية الدعوة البرنامج الدولي لتنمية الموارد البشرية، وكذلك البرنامج الإقليمي خارج باكستان لتنمية الموارد البشرية. وأفيدكم علما بأن البرنامج الدولي لتنمية الموارد البشرية قد نظمت الأكاديمية برنامجا دوليا لتنمية الموارد البشرية لمدة شهر في إسلام آباد كل عام، وقد نظمت الأكاديمية حوالي 26 برنامجا من هذا القبيل بنهاية هذا العام. ثم البرنامج الإقليمي خارج باكستان لتنمية الموارد البشرية، وكذلك البرنامج الدولي لأئمة المساجد والدعاة، والبرنامج الدولي للمسلمين الجدد. وأهم البرامج الوطنية من أهمها البرامج الوطني لأئمة المساجد والخطماء. ونظمت الأكاديمية مثل هذه الدورات إلى هذا السنة حوالي 100 برامجا، واستفاد منها أكثر من 4000 شخصا من جميع مناطق باكستان. وقد تدرس في هذه الدورات القرآن وتجويده والتفسير وعلومه الحديث وعلوم الحديث، الفقه وأصول أساليب الدعوة، المسائل الفقهية المعاصرة والسيرة النبوية، ومقارنة الأديان واللغة العربية وأصول التحقيق ودراسة الكمبيوتر وإنترنت والإعلام وغير ذلك من الموضوعات العلمية المهمة المعاصرة. وكذلك الدورة التوجيهية الإسلامية للمعلمين، وكذلك برنامج التوجيه الإسلامي لضباط القوات المسلحة، ثم برامج التوجيه الإسلامي لأصحاب الإعلام والصحفيين،
ثم البرامج التوجيه الإسلامي للأطباء، وكذلك البرامج التربوي لطلبة الجامعة، وكذلك الدورة العلمية حول دراسة مقالات الأديان، ثم البرامج التربوي لقادة المنظمات غير الحكومية، وكذلك الدورات التربوية للقادة وأهل السياسة. وأهم الأهداف لإنعقاد وتنظيم مثل هذه البرامج هو الإلمام بالمنهج العلمي والعملي للدعوة في ضوء متطلبات العصر الحديث، وكذلك الوعي بالمشكلات الأيديولوجية الحديثة وحلولها. وأفيدكم بسبب انتشار المرض قررنا بدء برنامج عبر الإنترنت، وقد نظمت الأكاديمية بالفعل 7 برامج عبر الإنترنت لشرائح وطبقات مختلفة من المجتمع، ولكن هذا هو أول برنامج للأئمة والخطباء قد يتم إجراؤه هذا اليوم بكلمتكم الطيبة أيها الأستاذ الدكتور البروفيسور هزال بن حمود العتيبي رئيس الجامعة الإسلامية العالمية. وإن شاء الله سيفتح هذا البرنامج بكلمتكم ونصيحتكم لمشاركي الدورة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا إنك إذا شئت جعلت الحزن سهلا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعبر لكم عن شعوري واعتزازي بوجودي بينكم في هذه الأكاديمية، أكاديمية الدعوة، والتي نعول عليها بعد الله سبحانه وتعالى كثيرا في نشر الدعوة الإسلامية الصحيحة المعتدلة التي تجادل بالتي هي أحسن كما ذكر الله سبحانه وتعالى. كما تشاهدون اليوم نحن نواجه إشكالية في العالم، كل يوم نصبح على خبر وللأسف الشديد يربط بالإسلام وهو ليس من الإسلام بشيء أبدا. الإسلام دين تسامح ودين معاملة حسنة ودين جدل بالتي هي أحسن ودين من فضل الله سبحانه وتعالى. هذا الدين هو دين لكل البشرية وليس للمسلمين لوحدهم. الله بعث النبي صلى الله عليه وسلم مبشرا ونذيرا، ولذلك اليوم كما تشاهدون نجد بعض المتعصبين الذين بسبب نقص في بعض المعلومات، وأحيانا قد تكون بسبب لا أحد يتصورها، لكن قد أتصور أنها تكون بسبب انتماءات حزبية أو لا سمح الله في بعض الأحيان قد تكون بسبب التأهيل السيء لهؤلاء الشباب حقيقة. كما شاهدتم اليوم البارح في بلجيكا ماذا حصل، وقبل أسبوع في فرنسا ما حصل باسم الإسلام، وهو ليس من الإسلام بالصلة. الإسلام دين رحمة ودين تسامح ودين تعايش، وكل الأمم عاشت في الإسلام أكثر من 14 قرنا في سلام تحت راية الإسلام. الإسلام استمر في الأندلس تقريبا 800 سنة ولم يذكر عنه أنه أجريت هناك عملية إرهابية ولا يوم، ولم يقتل الناس باسم الإسلام. وذلك هذه دعوة، هذه هي الرسالة التي يجب أن تقوم بها هذه الأكاديمية، هي الدعوة إلى التسامح وإلى الوسطية وإلى الاعتدال ونشر ثقافة السلام بين الشعوب وبين الجاليات، وكذلك بين الإثنيات والعرقيات المختلفة. ونحن نعول على هذه الأكاديمية حقيقة
بشكل كبير بأن تجود مناهجها، وكذلك إن شاء الله تعالى سنقوم بدعمها بشكل جيد بحيث تنتشر في داخل باكستان وخارج باكستان. وسنعمل إن شاء الله نحن ابتدأنا في الجامعة بفضل من الله سبحانه وتعالى في نقل الجامعة إلى الحكومة الإلكترونية، وسوف نكون إن شاء الله خلال سنة بإذن الله تعالى من الآن حكومة إلكترونية، كل الجامعة تدار بحكومة إلكترونية لا يستخدم فيها الورق. وسوف ندعم كذلك التعليم عن بعد، لأننا نستهدف كثير من الأخوة المسلمين في القارة الآسيوية، وكذلك الجامعة تستهدف أن تكون المرجع في العلوم الإسلامية والعربية في آسيا. إن شاء الله ستكون المرجع الأول في آسيا للعلوم العربية والإسلامية، وسوف نعمل على تدعيم ذلك بإذن الله تعالى. سوف ندعم الجامعة إن شاء الله بمتخصصين في الأساتذة في العلوم الشرعية وفي علوم اللغة العربية، لكي يستطيعوا أن يخرجوا طلبة الدراسات العليا بشكل جيد وفاعل إن شاء الله تعالى. الحمد لله الجامعة الآن خريجيها منتشرين في كل أنحاء آسيا وكذلك في الشرق الأوسط، ولكن هذا لا يعني أننا نركن وننظر نعتمد على الماضي. نحن سوف نشتغل على المستقبل إن شاء الله تعالى، وسوف لن نرضى بأن نكون في أقل من المركز الأول في آسيا إن شاء الله تعالى. وسوف نطمح أن الجامعة تكون ضمن 500 جامعة في تصنيف شنغهاي للجامعات إن شاء الله، في أفضل 500 جامعة على مستوى العالم إن شاء الله تعالى. لكن هذا يا أخواني يحتاج إلى عمل حقيقة، ويحتاج إلى احتساب من الله سبحانه وتعالى، لأننا الله كرمنا في التعليم بأن نعلم الأجيال. ولذلك أنا أعتقد أن أفضل وسام يوضع على صدر عضو هيئة التدريس هو التعليم، هو التربية. ولذلك كل منا مسؤول عن نفسه وعن بنائه الطلاب الذين الله سبحانه وتعالى أتمنه عليهم، لأنه هو سيقدم لهم المعلومة، والمعلومة يجب أن تكون معلومة بناءة، معلومة مفيدة مؤثرة، بحيث تصبح هذه المعلومة هي نبراس للطالب للعمل في المستقبل. ولذلك كلنا نسعد بطلابنا عندما يتخرجون من جامعتنا أو من جامعات الأخرى التي عملنا فيها، ونقابلهم صدفة وتجدهم الحمد لله يثنون ويشكرون على ما قدمناه لهم. ولذلك كلنا في هذه الجامعة مسؤولون، أعضاء هيئة التدريس والموظفون وكذلك جميع العاملين في الجامعة. المسؤولية كبيرة، ولكن الله سبحانه وتعالى وعد الذين يشتغلون أن الله سبحانه وتعالى كما قال اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، وعدهم خيرا. وأفضل عمل هو العمل الذي نشتغل به. ولذلك كل ما احتسبنا عملنا لله سبحانه وتعالى، كل ما يسر الله أمورنا، وكل ما الله سبحانه وتعالى وفقنا في السر والعلن. حقيقة أنا سعدت بالدورات التي شاهدت في تنظيمها، ولكن احنا إن شاء الله في المستقبل نطمح لدورات أخرى، نطمح إلى أن هذا المركز يصير أو هذه الأكاديمية تصير منارة إشعاع في نشر الثقافة الإسلامية الوسطية المعتدلة المتسامحة، التي تدعو إلى التعايش والتسامح وتدعو إلى الله سبحانه وتعالى بالحسنى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقكم، وعلى بركة الله نبدأ دوراتكم على الشبكة الإلكترونية، وكل التمنيات لكم بالتوفيق إن شاء الله وباليمن والرخاء إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزاكم الله خيرا معالي رئيس الجامعة الإسلامية على
إلقاء هذه الكلمة الطيبة والنصيحة وتقديم الأفكار النيرة وحسن الظن بالأكاديمية. والآن أرجو من الأستاذ الدكتور طاهر محمود المدير العام بالأكاديمية لتقديم كلمة الشكر إلى معالي رئيس الجامعة، وكذلك هو يقدم ملخص الكلمة الذي قدمها رئيس الجامعة معالي رئيس الجامعة. أستاذ الدكتور طاهر محمود. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، بداية هذه التوطئة أرحب من أعماق القلب بمعالي رئيس الجامعة الأستاذ الدكتور هذال بن حمود العتيبي حفظه الله تعالى على مقدمه الميمون لهذه الأكاديمية، فنشكره شكرا جزيلا على إتاحة هذه الفرصة، وهذه الفرصة إن شاء الله تزيدنا همة ونشاطا، ونستفيد من معالي الشيخ الدكتور هذال بن حمود العتيبي. وسوف إن شاء الله أقدم الآن بعض الملخص لكلامه بعد هذا الترحيب والتشكر الجزيل. ونحن نخاطب حوالي 100 إماما وخطيبا من أنحاء باکستان، فأقول وباللہ التوفیق. شیخ صاحب نے سب سے پہلے دعویٰ اکیڈمی میں اپنی آمد کو نیک شگون قرار دیا. کہا کہ مجھے خوشی ہے کہ میں آپ حضرات کے درمیان یہاں موجود ہوں، اور ہم دین اسلام، دعوت اسلام کے حوالے سے یہاں جمع ہیں. دین اسلام ایک عالمگیر افاگیر مذہب ہے، اور یہ پوری نو انسانیت کے لیے سراپا رحمت ہے. تو ہمیں چاہیے کہ جو دین اسلام کا صحیح میسج ہے، جو کہ اعتدال، توسط، توازن، امن، سلامتی پر مشتمل ہے، ہمیں اس دین اسلام کی دعوت کو عام کرنا چاہیے. بالخصوص کثیر الجہات انسانی معاشرے میں اسلام کی جو خوبیاں ہیں، محاسن ہیں، کمالات ہیں، اسے ہائی لائٹ کرنا چاہیے. مثال کے طور پہ اندلس میں صدیوں مسلمانوں کی حکومت رہی، لیکن ہمیں وہاں سے یہی ملتا ہے کہ مسلمان امن سکون سے رہے، اور ان کا جو وہاں وجود تھا تمام نوع انسانیت کے لیے باعث امن راحت تھا. اسی طرح ہمیں چاہیے کہ ہم دعوت اسلام کے ابلاغ کے لیے جدید وسائل کا استعمال کریں. تو اس وقت دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے، تو ہماری انشاءاللہ کوشش ہے کہ ہم مستقبل قریب میں یونیورسٹی اور اکیڈمی کے پروگرام کو فاصلاتی نظام کے ساتھ جوڑتے ہوئے اس میں ہم بہتری لائیں گے. چونکہ حالات بدل چکے ہیں، تو ہم نے اپنے تابناک ماضی پر اکتفا نہیں کرنا، بلکہ نیر مستقبل، روشن مستقبل پر بھی ہماری نظر ہونی چاہیے. تو آخر میں تمام حضرات سے یہی التماس کروں گا کہ ہمیں خلوص کے ساتھ، وفا کے ساتھ، للہیت کے ساتھ اللہ رب العزت سے اجر عظیم کے طلبگار بنتے ہوئے ہمیں محنت کرنی ہوگی. ہم جہاں بھی ہیں، استاد ہیں، ملازم ہیں، کوئی آفیسر ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم دل سے اس جامعہ کی خدمت کریں، اور اس سے انشاءاللہ جامعہ ترقی کرے گا. اور ہم چاہتے ہیں کہ دنیا علم و معرفت میں جامعہ ایک مقام حاصل کرے، بالخصوص ایشین تعلیمی اداروں میں اس کا ایک مقام اور ویلیو ہونی چاہیے. تو آخر میں پھر انہوں نے دعویٰ اکیڈمی سے کہا کہ ہمیں آپ سے امیدیں ہیں کہ آپ انشاءاللہ جو اسلام کا صحیح میسج ہے
لوگوں تک پہنچائیں گے، اور اسلام کو سمجھنے میں جو کچھ لوگوں نے غلطی کھائی ہے اس کی اصلاح بھی ضروری ہے۔ تو جو اسلام کا میسج ہے وہ کنوے کرنا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ تو یہ ان کی تقریر کا خلاصہ ہے۔ تو چند جملے میں شرکائے کورس سے بطور خاص کہنا چاہوں گا کہ اللہ رب العزت نے آپ کو یہ ایک اچھا موقع عطا فرمایا ہے کہ آپ 10 دن بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کے زیر اہتمام، دعویٰ اکیڈمی کے زیر انتظام آپ علم و معرفت کے مختلف جواہر سمیٹیں گے۔ اس میں دعویٰ اکیڈمی کے اساتذہ بھی ہیں، اور آؤٹ آف یونیورسٹی ہمارے جو سینئر اکابر اہل علم ہیں ان کے بھی محاضرات، لیکچرز ہیں۔ تو ہمیں امید ہے کہ آپ اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے، اور آپ دعویٰ اکیڈمی کے پیغام کو آگے پہنچائیں گے، جس کا ماٹو ہے ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن۔ تو کیا ہی اچھا ہو کہ ہم اس نیت سے اس کورس میں شامل ہوں، اور پھر اس کورس سے مستفید ہوتے ہوئے اس پیغام کو آگے پہنچائیں، اور دعا کریں کہ اللہ ہمیں اس آیت کریمہ کا مصداق بنائے، ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین۔ تو آخر میں اکرر جزیل شکری وعظیم امتنانی لی معالی الاستاذ الدکتور حذال بن حمود العتیبی رئیس الجامعہ الاسلامیہ العالمیہ باسلام آباد على مقدمه الميمون في هذه الأكاديمية التابعة للجامعة الإسلامية العالمية، كما أقدم جزيل الشكر لجميع الحاضرين ولجميع المستمعين من أنحاء باكستان، وإن شاء الله سوف نقدم برنامج آخر قريبا بإذن الله تعالى، وبالله التوفيق۔ أقول وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا۔